السلام عليكم البنات، الكبيدات، الفنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا دائما في احسن الاحوال. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو، مرحبا والف مرحبا بكم معايا مرة اخرى في فيديو جديد. كدوزوا البنات عيدكم؟ عيد مبارك سعيد. خرجه مؤخر، نتمنى من الله تكون ايامكم كلها عيد وافراح ومسرات ان شاء الله يا ربي، تفرحوا كل ما كتمناو ان شاء الله يا ربي، بطول العمر، الرزيق، الصحيحة والسلامة ان شاء الله يا ربي. المهم البنات، هنايا بغيت نشارك معكم النهار ديالي، هنايا النهار ديال ثاني عيد، بين نوري لكم هنايا كيف كنفرق هكا اللحم ديال الحولي ديال العيد ديالي. هنايا البنات كيف ما جبناه من الجزار، دخلته هكا الثلاجة مع قطعناه في النهار الاولي ديال العيد بالليل، داه راجلي الجزار، قطعوه، خوينا الثلاجه، خشيناه، دخلناه هكا باش يبقى شاد البرودة. الغد لي في الصباح البنات غير فقت عاد نت كان هكذا كنقادو كيف ما جبتو البنات من عند الجزار. كيف ما كتلاحظوا درتو في الشباكي هكا، ما ديروش في البانيوات باش ما كيشدش داك الدم من التحت وكيدير ريحه البنات. حيت انا هاد العام ما عولت، قلت ما نغسلش هاد العام، ما نغسلش اللحم ديال العيد نهائيا. صافي البنات، خشيتو في الثلاجة ضروري، قلت لكم كما قلت لكم في الشباكي، ولكن كنديروا شي حاجة من التحت هكا باش داك الدم ما يكرفصناش الثلاجة. صافي البنات، انا اول حاجة بديت بها هو لحم الراس. كلشي انا كنقادو النهار ديال العيد بالراس وكلشي كنقادو. هنايا قلت نفور شوية ديال اللحم ديال الراس ناكلوه هكا طري. ما كتلاحظوا درتو هكا في البرمة، الكسكاس ديال البرمة، درت عليها ضريسين ديال الثومه، شوية د الملحة، شوية د الكمون، شوية د القزبر يابس، وريقه سيدنا موسى. صافي البنات، كنردو يفور يطيب. هنايا البنات هذا راه القزبر يابس. صافي كنردو هكا كيفور، ومن بعد عاد نرجع نقاد اللحم ديالي هكا البنات، كناكلو شوية د اللحم. انا كنت متعوده كنردو هكا بالليل كيفور على الفاخر، على المجمر، في الصباح كيصبح لي طايب هابي كنفطرو منه. ولكن دابا مع الحال سخون والو ما قديناش ناكلو، كنقدوش ناكلو، ما فورتو حتى الغد ليه في الصباح، عاد فورتو الغدا. وما كيكون الجو هكا بارد كنفورو، كنردو في المجمر بالليل، كيصبح في الصباح مفور طايب هابي، كنحطوه للفطور. ولكن دابا مع الحال سخون البنات ما قديتش ردو يطيب نفطرو بيه، قلت خليه حتى الغدا. هنا البنات راه جاب لي الولد الكفتة، ولدي عطيتو داكشي اللي غادي ندير ديال الكفتة، راني عطيتو له، جابو لي طحنو باش حتى هو كلشي نزربو عليها البنات، ندخلوه في ال congélateur، لان الا بقات شي حاجة مع هاد الحرارة راه كلشي يضيع. صافي البنات، فرقت اللحيمه ديالي كما قلت لكم. هاد العام قلت ما نغسلش اللحم، غنجمعوه هكذاك، حيت قالت لي واحد نوضتي الله يذكرها بالخير، قالت لي اللحم غير كيتغسل، كيتحلل وكيدخلوا الجراثيم وداكشي، كيدخل اللحم كيتحل غير كتغسلو ما كيدخلوا له عاد الجراثيم، هذاك كيولي ماشي صحي. قالت من الاحسن هكا قطعوه وجمعوه صافي، غير من ديك الغسله اللي كتغسل الكسده وهي كتكون معلقه البنات، معلق اللحم معلق، كنغسلوه كنخليوه كيقطر صافي، هذيك هي الغسله ديالو، ما نعاودوش زعما نغسلوه. صافي البنات، انا شديت اللحيمه ديالي كلها فرقتها وجمعتها وخليت غير ما نطيب الغد ليه هكا، اللي خليته على برا، والشي الاخر البنات راني جمعته وشوية. رحنا راني دازت واحد المرة الله يقبل، حتى شوية ضروري نصدقوا منه شوية. صافي البنات، واللي بقى كنجمعوه باش ما كنضيعوش في اللحيمه ديالنا، تضيع لنا ولا دير لنا شي ريحه ولا ما تبقاش صالحه للماكله. الاحسن نجمعوها وهي طرية مزيانه هكا. كما كتلاحظوا هنايا عندي دوك الطريفات هكا ديال côtelettes، هنايا كما كنوريكم دوك الطرف اللي خليت باش نطيب الغد ليه، وكنحيدوا الهبره بطبيعة الحال، عاود الهبره بوحديتها راه حيدتها. صافي جمعت البنات كلشي، خليت غير الهبره كيف ما كتلاحظوا في ديك الشبكة. غادي ندوز هكا نقطع عاود ما نشويو. هاد النهار هذا النيت قطعت شوية د الشوا. صافي كنقطعو اللحيمه ديالنا، كنشويو ضروري الشوا حتى نهار ثاني عيد، ضروري من الشوا ديال اللحم د الهبره. صافي البنات كملت بالتقطاع ديال الهبره. هنايا دزت لداك الطيحان هكا كما كتلاحظوا البنات، كنحلو كنطيبو النهار ديال ثاني عيد. صافي هكا كنحلو من واحد الجهة وكندخل فيه هكا الجنويه ولا الموس ديالي، وكنحاول نحلو من الداخل البنات كما كتلاحظوا، حتى كنردو على شكل واحد الجيب اللي خاوي من الداخل باش يصلح للتعمار. باش كنعمروه البنات من الداخل نحاول نحلوه. هانتوما كما كتلاحظوا حليتوه، هانتوما شوفوا صبعاني داخلين فيه، كيولي لنا بحال شي جويب محلول من الداخل. صافي البنات، وهنا دوك الكلوات ديال الحولي هكا كنحيدو من الشحمه. شوفوا تبارك الله كيف مشحمين دوك الكلوات، كنحيد لهم ديك الشحمه وغادي نحلهم حتى هما باش نطيبهم. غنشوي اللحم ونشوي هاد الطيحان حتى هما نشويهم البنات. البنات من بعد ما حليت دوك الكلوات زدت هكا نوجد شرموله ديال الشوا، كنحتاجو فيها بصيله هكا، بصيله شلطتها كيف ما لاحظتوا، شوية ديال المعدنوس مقطع، غادي نضيفو حتى التوابل ديالنا هكا، شوية ديال السكينجبير، شوية نتاع الابزار الابيض، شوية ديال الخرقوم بلدي، تحميره، كل حاجة البنات شوية، العطريه كاملة كل حاجة شوية منها، شوية ديال الكمون بلدي بطبيعة الحال، ملحة ما نساوهاش غير شوية. هنايا عندي قزبور يابس حتى هو كيتواتى بزاف مع الشوا البنات، وكيف ما كتعرفوا راه القزبور اليابس راه صحي، نبقاو نضيفوه كاع في الماكلة هكا ديالنا. صافي كنخلط كلشي، كنخلط هاد اللحم مع البصيله مع المعدنوس مع التوابل، ما كنضيفش هنايا غير الزيت حتى كنبغي البنات نشويه، لان هنايا غير غادي نخلطو هكا مزيان وغادي نخليه يشرب التوابل. ضروري كنرخفو عليه، كنخليوه يشرب لنا هكذا التوابل باش كيجينا بنين. هنا البنات زدت باش نعمر داك الطيحان ديالي، كيف ما كتلاحظوا راني شلطت عاد واحد بصيله صغيرة، شوية ديال المعدنوس، عندي هنايا شوية ديال الكبده اللي قطعتها هكا طريفات صغارين، شاط لي الكبده وقطعتها طريفات. بغيتو ديروا الكفتات هي كتجي زوينة، بغيتو ديروا غير البصله وقزبر معدنوس، عطريه، التوابل، شوية ديال الحر كيجي مزيان. صافي البنات انا كنضيف التوابل ديالي من كل حاجة شوية، كيف ما درت في الشوا غادي ندير هكا حتى في الطيحان اللي غادي نعمر من كل حاجة غير شوية شوية شوية، واحد شوية ديال الزيت البلدية وواحد المعلقة صغيرة. صافي البنات، وهنايا غادي ندوز نخلط كلشي، شوية ديال السودانية اللي كيبغيها، كيجي شوية حار داك الطيحان، كيجي بنين، نضيفو شوية ديال السودانية. صافي البنات، وكنخلط هنايا كلشي، نتوما كما كتلاحظوا غنخلط كلشي وغادي نعمر به داك الجيب ديال الطيحان. هانتوما البنات غادي ندخل فيه داك، هانتوما البنات هاد البصيله مع الكبيده مع التوابل باش كيجينا بنين، غير كنشويوه كنعمر داك الجيب من الداخل. المهم البنات كل واحد باش كيعمر، كاين اللي كيبغي يطيبو غير هكاك بوحديتو، كاين اللي كيعمرو. من الاحسن هكذا يتعمر كيجي بنين، كيجي واحد اللذة فيه صراحة زوينة. وشي حاجة اللي ساهله ماهله، ما كتشدناش هكذا الوقت ودغيا كنزربوا عليه. صافي البنات، هانتوما كتلاحظوا راه كيهز داك الجيب، هانتوما الكبيدات. صافي كنحاول كيف ما كتلاحظوا كنبرك عليه هكا بيديا ونخيطو ديك البليصه اللي حليت بالموس، اما كنخيطوها ولا كنديرو غير واحد العود ديال ال cure-dent هكا كيف ما قالت بنتي جيب لي واحد، جابت لي عرام. صافي كنجمع ديك الحلة، ديك الفتحة غير بهاد العويد بهاد الشكل هكا. صافي الكبيدات ونخليه حتى نعول نشوي. صافي البنات كنردو على جنب حتى نعول نشوي. صافي كنجبدهم. ها البنات راه حنا كلينا وتغدينا، الله يخليج على البركة، الصحة والسلامة وطول العمر للجميع. اللي عنده صحته الله يخليها له، اللي مريض الله يشافيه، هاد العواشر يا ربي. هنا البنات كيف ما كتلاحظوا ما تعرفوش شنو هادشي. هنا البنات وصلت العشية، خرجنا انا واختي درنا باش نخرجوا هكذا، نخرجوا في العشية نفوجوا شوية حتى مور العصر. عاد خرجنا مشينا لفاس، واحد البرج كاين في فاس صراحة زوين هاد البرج هذا، فوجنا فيه، دايرين فيه صبناهم، دايرين فيه واحد الفرقة ديال الطرب الاندلسي. تفرجنا شوية، فوجنا، دزنا لبلاصه الثلاج. اولا نشري واحد البوطه داكشي باش هبطت البنات لهاد البليصه، وحتى الثلاجة راها في بالي نهار كتاب نشريها. عجبوني هاد الشكل هادو اللي كيكون عندهم هكا الفريغو من التحت والثلاجه من الفوق، صراحة زوينين وكيبانوا كبارين يهزوا. ها انتم البنات الفريغو من التحت بالمجوره، وزالنا الثلاج فنين. كاينين بزاف ديال les marques، كاينين بزاف ديال les marques في الثلاج. تما بلاصة الماء لما كتبقى تحل الباب ديال الثلاجة كتبداو الدراري يشربوا غير تما. اثمنه مناسبة الصراحة، زوينين وكبارين، الاثمنه راه ماشيش مناسبة. المهم كاينين بزاف ديال السميات ديال الشركات. المهم البنات انا بغيت هنايا، كنت قلت لها اختي نمشي نشوف بلاصة ديال البوطات، بغيت نشري شي بوطه ديال المجامر هكا علاش كنطيبو في الكوزينة. دزت البلاصة ديالهم. بوش. فين بلاصة البريك طاليان؟ دابا هادو كيشكروا، هادو اللي عندهم هكا هكا ديال شحال هذوك ديال باش كتحرق كتهبط لك شي حاجة وكتطفى لك. دابا هذيك راني عارفه، هذيك اللي دابا اللي زايدة بحال كتطفى وانت ما كتكونيش sur place automatique كتطفى. الا كانت شي حاجة غادي تطفى، لا الا كانت شي حاجة غتطفى. هذه شي هادو ديال جوج راه كيكونوا زايدين حتى هما، كيكونوا عندهم هاد جوج اللعيبات. واش الثمن ديالها هي تما 33 ديزاج عندي ديزاج. دابا كتكون عندهم غير حتى هكا. زيد القضية اللي زيدك دابا ولكن شي كلهم مخبوشه. لا هادي دابا يمكن غير هذا ولا كان عندهم في الشانتيون ما كتخبش. قصدي رصاص ماشي inox. شفت مرجان داك ماشي مرجان كبير وداك الاخر عندهم هادو ولاو واعرين. المهم البنات شفت الشكل ديال البوطات هكا ديال المجامر، بان لي داكشي عندهم ناقص البنات، qualité ناقصه. صافي قلت لها اختي ما ناخذش من هنايا. دزت لهنايا هاد الفوطات البنات، هاد الفوطه نسبق لي وديت الكبيرة ديالها هادي البنات، سبق لي ديتها هادي راه تكون شي 3 شهور ولا 4 شهور ملي خديت الكبيرة. صراحة صدقات لي زوينة، صبن كنصبنها كتولي كتلمع فنه. ودابا بانوا لي راهم مازالين ولا عاود كيجيبوهم، خديت الصغيرة ديالها. هنايا دزنا كنشوفوا هاد الشكل ديال الكوفرليات. هاد الشكل ديال الكوفرليات اللي كيتفرشوا هكا، كيكونوا ربيع وصيف. صافي حتى اختي داك couvre-lit تناخدو هكا غير من المحلات عاديين من صفرو، يكونوا شوية طايحين في الثمن وبحال تقريبا ال qualité ديالهم بحال. صافي البنات، نزلنا كنخلصوا داكشي اللي خدينا. صراحة تقدينا داكشي قليل. وهنايا راني وصلت للدار، نوريكم، بغيت نشارك معاكم هاد البوطه ديالي. هانتوما البنات، راه مازال هنايا في l'emballage ديالها. خديتها من برا، ما خديتهاش من البرج. جاوني ناقص ال inox ديالهم تما. حاطين لك كتشوف هكذا l'échantillon، داكشي كيف ما لاحظتوا صورت معكم، ولكن ناقصين، ما كايناش هاد الماركة هذه اللي بغيت، بهذا الشكل هذا اللي بغيت، بهذا الحديد هكا غليظ كيف ما كتشوفوا. كيعجبو يطرطق هذا اللعيبات بحالي. المهم البنات، هنايا السوارت ديالها راهم inox. خديتها ديال 4 ديال المجامر، صراحة عمليه. ما بغيتش ناخذ 5، قلت لها اختي 4 بركة ليا، باش بلاصة فين عواله نديرها كتهزها لي. وهذا الشكل هذا كيتحطوا عندهم رجيلات صغيورين، اما كتحطها هكذا فوق ال potager اولا كتدفنيها في الرخامه، كيعطيوك واحد السينته معاها وكتدفنيها. انا كنوريكم دوك المشاهد، داكشي اللي شريت. المهم من البرج داك الشامبوان دايرين فيه البرومو، هاد بديل الزيت، واحد الكريم بديل الزيت LC، كتدوش وتغسل كدهن به شعرك. هنايا خديت الفوطه الصغيرة كما قلت لكم، عندي الفوطه الكبيرة كنسبق لي وخديتها كبيره، دابا خديت ثلاث الصغيره. هانتوما البنات، هاد الصغيرة كدير 55.90 درهم، والكبيرة كنت خديتها ب100 وشي حاجه. صافي البنات، كنوريكم البوطه ديالي، ها هي هنايا من بعد ما حيدت لها l'emballage. شوفوا الشكل ديالها، شوفوا شحال غزاله وانيقه وفنه. السويرتات ديالها كيف ما كتلاحظوا ديال inox، الحديد ديالها كيف ما كتلاحظوا هذا راه عنده واحد السمية غير مشات ليا من بالي دابا. هاد الشبيكات ديالها حتى هما شي حاجة زوينه، وداك الحديد ديالها راه ثقيل ما تقدش تهزو. ها الماركة البنات، شوفوا السمية ديال الماركة اللي خديت. شكرا لي الصراحة مولاها، قال لي زوينه، احسن حاجة عندها هاد ال prise هذا ديال البريكه، ضروري ال prise ديال البريكه. كتركب لها ال prise باش كتخدم لك البريكه. صافي، وكيشعلوا لنا هاد المجامر هادو كيشعلوا. شوفوا الشعاله ديالها زرقاء، زوينة زوينة بزاف صراحة البنات. ضروري بغيتي تشري هكا بوطه هكا بحالي، ضروري تركزي على هاد الامور، على السوارت يكونوا inox، الماركة تكون هكا مزيانه، الحديد هكا راه عنده واحد السمية كما قلت لكم غير تلفات ليا. تضرب فيها تحس بان inox ماشيش غير داك المزور. وإلا شكيتي كاع وما عرفتيش، كتاخد معاك واحد الهناده، ما كنقولوا لها هناده، اللي كتلصق هكا، كتسيي بها، كتجرب بها هكا، كتلصقها مع inox. الا لصقات راه inox ال vrai، ولا ما لصقاتش راه ما كيكونش inox vrai. صافي البنات، هنايا جيت نشارك معكم فوطات، هاد الفوطه الغزالة الفنه اللي عجباتني، زدت الصغيرة ديالها. سبق لي كنوريكم الكبيرة بان راه عندي الكبيرة ديالها. شوفوا اللون مازال بحال اللي تقول عاد شريتها. صافي البنات، هنايا كنوصل معكم لاخر الفيديو. شكرا لكم على المشاهده.